اسمع وضيحة. ما شاء الله. عن قصة أمك هاك اسمع وضيحة. عن خبر باب الدار يا جيف دفاعها. بين الشتم وبين صواب ضلعها. يا الله بين الشتم وبين صواب بين اليريد بنار يحريق نزلها. بين اليريد بنار يحريق نزلها. ما شاء الله. عن قصة أمك هات اسمع وضعها. عن قصة أمك هات اسمع